السلام عليكم شباب، شكرا شكرا، ان شاء الله كل بخير ومرتاحين. شباب، اليوم راح العب انا وياكم ومصوف اخوي game PES. شباب، هذا ال game مو بوبجي، حاولنا شويه نطلع ونلعب لكم PES. شباب، فلا تنسونا بال like والاشتراك وكمل الفيديو الاخير. شباب، اريدكم هسه هاي تشكيلتي رقم 1، يعني الحين عرفتوا زين، هاي تشكيلة اخوي رقم 2، وبالتعليقات قولوا لنا هل افضل رقم 1 ورقم 2. ونفس ما قلنا لكم، like والاشتراك اهم من كل شيء. شباب، انا العراق وهو الاوروغواي، يعني نزال بين ايمن حسين واروخو. طلعت فقلت كذي، بس انا ما عندي ولا لاعب من اللواعيب العراق كله، رودريجو، مدياهو، نيمار. شباب، يعني مصروفه مو كلش معروف. هذه مرتدة الآن، هذه متاحة الآن، الزيادة العددية الآن. أتلتيكو الآن، أتلتيكو الآن، أتلتيكو الآن، أتلتيكو، ستخسرون، ستخسرون يا بس دوس. الكروات لم يسلموا بعد، لم يستسلموا بعد، لم تنتهي بعد. كرواتيا وصلت إلى المباراة النهائية. مانزوكيتش يحاول في المواعيد الحاسمة يظهر. الكرة تصل إلى بيرزيتش. العقلية على قولتنا. يلا بعد كلنا نلعب، ارجع احط بيدري. تعال ولد مبابي، مبابي. شباب، فد امس بالريال بدع، اول امس يمكن بدع بدع، مو هيك. عليكم علي علي. شباب، الانطلاقة السريعة على الخط واللعبة انتجع التحرك كريستيانو، لكنه إيه بطل. اوه ابو تياجو، يعني على يومك ابو جونيور. شباب، ضيعاها وتياجو يفك وفصلت. شباب، بأول 10 دقائق صالحنا صرخ. شباب، هي تالية نفس برشلونة ومدريد، أول 20 دقيقة صارخينا صرخنا بدب يجي شو اسمه. يلا ابو تياجو، مبابي، تسلم حتى من قبل طلعت تسألني، يعني ما مبابي، شنو هاي النحس. تسلل الجول الاول، تسلل. شباب، يعني نحاول الجول الثاني والثالث. قدم علي. شباب، هذا مصروفي امس سلختها 4-0، بس حلوة وجهي وقلت هذا ما يعرف يلعب، افوز علي. شباب، نحسه نحسه هي يلعب اليوم فان دايك. طب علي بعد نيمار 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 نيمار، خطف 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 خطف، شوتي هيك بيد انت بيد بطولة ما تابع هذه ما به يعني اليوم كلاش. تعال هي شغلك. اليوم شباب. هدفا في مرمى تورينو باليوفي في ال Champions. علقت على حداثه وعلقت على هذه الازدواجية يوم زمان. لا تعدها الآن، فالصوت ليس نفس الصوت، والحبال ليست نفس الحبال، والموقف ليس نفس الموقف. تعليق. العيوب كوندايك. شباب، لا بيها تعادل. تعال الحارس كذا بيدك. شباب، اللعبة حامي حامي. قدم هيك 300. نيمار، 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 الخط الصعب، نيمار، تعالوا بتياجو، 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 ابو جونيور ضيعوها. تياجو عرضية، ابو جونيور ضيعوها. يلا شباب، يلا يلا يلا. واحد واحد وقت شباب، هي من 10 دقائق اللعبة، كونها من 10 دقائق على مود ال game ما يصير طويل. مستحيل، مستحيل! الحلم يتحقق، الحلم يتحقق، كان كابوس. شباب، ولعت. Hızlı çevir. شباب، شوف ذاك تقدم قبل أذي، قبل أذي يتقدم عليه. اوه، جونيور ولا بتياجو، بتياجو، الخط الصعب، يفتح وشوت. يا ابا، هاتريك، هاتريك، هاتريك! اعطيها. انصدم، انصدم من الريمونتادا. إيه. شوف شوف شباب، بس شباب، ال like والاشتراك نفس ما وضحنا لكم. Number 18, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. شباب، طبعا اذا واحد باله لعبه ويريدنا يلعبها، يحط تعليقه، يحط اسم اللعبة بالتعليقات ويدلل علينا اي لعبة. شباب، ها هذا مو بس هذا ال PES، الجزء الثاني هم نسويه، هذا الجزء الاول. لكل من تقدمي شباب، انا بيدري وفان دايك اذا يطوفون على الكلي. اليوم الثالث شلون يطوبوا؟ ما ادري شلون طبطوا، حتى هو مظلوم يقول شلون طبط. شباب، انا بيدري وفان دايك اذا طفوا كلها هاي محسوبه لي. The goal scorer شوف صاير عن لعبه قبل عاد بيدري. after 41 minutes is number 11. ويا شباب، مو لعبة كان صار هناك. روح، شنو بس تتعرف جو هذا ربك يدري ماما. والله شباب، اللعبة ولعت، ست جواله بالشوط الأول. ناموا شباب، بعيدة. تطفون عليهم، نتقدم. اوه، راسي. There will be 3 minutes added time. راس بدر هاي قدام بيرو. شوف شوف من صاحب بيرو. شباب، اللعبة مولعة مولعة مولعة، بس نشوت لا شوية باللعبة. يا الله يا رب. بس شباب، انتهى الشوط الأول بنتيجة 3-3. نرجع لكم بالشوط الثاني. شباب، الشوط الثاني رجعنا، إن شاء الله، إن شاء الله full مقفول إن شاء الله. اليوم ال lag، ال lag البيني. شباب، الشوط الثاني أتوقع النتيجة راح تظل على حتى تنصى بها lag. يو، أنا افتتح تسجيل. الله، أي أوبا. شباب، ال like والاشتراك، كل شوي أذكركم على مود لا تنسونا وتعبون الفيديو بلا like واشتراك. يلا شوت العيال. شباب، اللعبة صار بيها شوية lag نفس ما قاعد تشوفون، فأتوقع النتيجة راح تظل على حقتي وبد دون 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 اقتباس، لكن اليوم ما يعطي. شباب، هاي شوطة من بيدري ابو تياجو، والله جول. ابو تياجو شوتي. طب ما شوتها من هنا لمن اجى بيها اليوم. ليش؟ لان شوية صار منا ضعيف. شوف بيها شباب، بيها لاجات. انا قاعد اشوط الحساب. هاي جول، هاي جول، يا ربك. شباب، حمت اللعبة، بس شنو مخربها هاللاجات، راح تلقلق هواي. قاعد شباب عليها. نكمل اليوم بشباب بعيدة. شباب ابتعد يا عيونك كلي وتقباص بطل بطل. اي صعب مبابي مبابي على عيونك. بعد فوق. من هاليومك شباب، والله بيد حلو في امات بيدري مستحيل. يعني ما شاء الله، هذا ما شاء الله شباب، ما شاء الله. يعني شوف متى ما صقت لما تشوف بسوي هيك والمتوحو شباب. شوطة منا وفوتة منا وصعبة منا وصعبة منا، والاهداف واحد. واحد شباب، شوت المتعة يا رباه. قاعد ايش قد اشوت مالتي. هاي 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 حلو، هادي هاي قدمت. إذا تقدم مروح قوي. روح شباب. The attendance for this match was 71,898. اليوم يا شباب ما تعودت. شوت شوت بيدي شوت شباب. همت همت همت. ايه روح بجاوبه، روح بجاوبه. ايه ايه ايه، ينعل يومك، ينعل يومك دراما هي. شباب ما ظل عن الثواني معدودة تفتح اللعبة. شباب ينعل يومك تقدم. شوي شوي اللعبة بيها لاج نفس ما قلت لكم. هاي جول شباب. مستحيل مستحيل، الحلم يتحقق، الحلم يتحقق. كان كابوسا، ما حدث كان كابوسا. شباب لازم اقول واحد، لان هذا صح توزل يضحك علي. والله باغي تنتهي. شباب هسه اللعبة ولعت. شوت شوت بابا يقعد ما شوت استفاضة كاملة ولا شوت حلوة. شباب، عجب خلاص. الفيديو فلا تنسونا بال like والاشتراك، وان شاء الله استمتعتوا الفيديو شباب. فطفت الكهرباء وخربت علينا كل شيء، فخلوا like واشتراك و bye.